هذه مغربية مزوجه بكوري. زمرة اخر يا حرق جد قول. ما لقاش الحجر. وعباد الله وعباد الله. مشيت تما باقي كتبلى على عباد الله يا. وشوف شوف اللقطة فاش تقلب على الحجر، شوف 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 كيسكانات الارض، شوف. شحال هذا ما شافونا انا وياك غبرنا عليهم. واش ميو الصواب؟ خاصك ديري الصواب، اش ما بقيتش كدير معاهم الصواب؟ ها شتي الصواب راه زوين، انت زوينة، انت ماشي زوينة، انت زوينة. شوف شوف الخنزيرات، شوف اش تضي فيا. صافي كنت معكم فاصل، نحاول لكم حلقة اخرى عاوتاني. شحال هذا ما درنا شي فيديو، شي شهر دابا ياك. المهم وقعوا بزاف ديال البلانات، كما عارفين الزلزال وداكشي اللي وقع، درنا اللي علينا وداروا الناس اللي عليهم، والحمد لله على كل حال. نحاولوا دابا نرجعوا نبدلوا الجو شي شوية. شحال هذا ما درت شي فيديو، حاس براسي عندي بزاف ديال العمق خاصني نكبو. شوف انا راه ولا عندي العمق تيدفك، خاصنا نجيو ندفكوه. داكشي علاش خلينا نبداو. بسبيسه غيريها هكا تفهمني، انا ما نهضرش معاها بحال مشات. هبطي يلا هبط صافي. غير دابا نبداو. تياكل والله حرام. هادي بلاروير. شوف ليفري طاحت لي شي حاجة، شوف شنو طاح عليك. ما سمعتينيش اخويا، انا راه عيطت عليك ولكن انت اللي ما سمعتينيش. ها شوف شوف. ناكل دابا. هادي واش حلال عليه ولا حرام عليه؟ كيقول لك انما الاعمال بالنيات، ولكن هو راه عيط عليه. وشكون قال لكم دابا هذا؟ المهم اللي عليه دارو الواجب، ان شي واحد طاحت ليه شي حاجة تعيط عليه وتعطيها عليه. هو عيط عليه ما سمعوش، واخا يبغي يتبع عليه مشى بالموتور. ايه ده؟ اقسم بالله ما تفهمينا غلط. في واحدة في الدولاب. نعم والله. وات شفتي بقى؟ اللهم يقول لها راه تنخونك، ولا يقول لها راه كنت انا والدري تفهمي يعني مع مصايبك كحلة. والله الا خيرت الوقت. شغل الصوت هذا وتجيك المشا ديالك. ويلي بصح. شوفوا دابا بيش ما كايناش، غنخدمو في التليفون، غنحطو هنا نشوف واش غيطلع فوق البيرو. زقات جاية بصح حتى تحت التليفون. ها ساكشي يخ داوها ليه ناري على بلا. تخيل يولي وقع بحال هكايا، تكون انت غادي في التروتينيت ديالك ويجي واحد يديك تا وياه يحيدها لك، ها يحيدها لك ويهزها بحال هكا داها. يا ربي ما يشوفوش هذا الفيديو كاع. واحد خونا مشى للهند وقال لمول العصير الا كان العصير نقي شربو. يلا شربو. لكن نقي شربو. وباش يشربو شي باش تعرف بلا ولاد الحرام تيرونو. شوف التصرفات ديالته كي دايرة يبان لك البلان. سعيدة شرف بس واحد الدري صغير وقالت لها انت ما تغسلش وجهك شهر. يلا ما تغسلش وجهك شهر. What ال défaut ماشي منها، نحلف لكم عليها. ال défaut من دوك الناس اللي متبعينا ودوك الناس اللي مقعدين لديك الدرجة. راه هذا هو المشكل. راه انا الا مجدتوني وعظمتوني لديك الدرجة غادي نولي ندوز بحداكم ونقول لكم شوف شفت فيك الشوفه ما ترمش الشهر، شفت فيك باش تبقى عاقل علي بلا شفت فيك. بني ادم جهل وحق قليل. هي خوفتو زعما خرج. خاص شكل الحلاوة المصيبة. اوه واو عيني كيولاو شي عيني فاش داق الحلاوة كيداروا ليه عينيه. جاي. No conozco banderas del mundo. يلا من الاخر يا خويا بان لك درت اللوان تما. جاي. قاعد العب لعب طبيعي ثانية بس. لعب طبيعي عادي عادي يعني، كمل، كسرت فاول من نص الملعب، من منطقة تبعك. هنا. okay. فجأة بيلانتي. بلنتي. ليش؟ أم بعرف ليش بلنتي. ما عرفت. المشكلة حكامة. مرا. هذه مكانها قاعد العب لعب طبيعي ثاني. قصحتي، قالت لك حنا هنا كنلعبوا ما تناديوش الناس. حقا الاخوان، جبت واحد ال PC من البلاد، جبت واحد ال PC من البلاد، بلاتي بلاتي، جبت هاد ال PC هذا من البلاد، Pentium 4. هاد ال Pentium 4 كان عندي فاش كنت عندي وقيلا شي 6 سنين ولا 7 سنين هذا، ودابا بغيت نهز منو التصاور اللي فيه وداك التخربيق، خليه واقيلا حتى الحلقة الجاية ونخدموه بحال رياكتيو على التصاور اللي عندي هنا باش باقي صغير اصاحبي. المهم شوف، داكشي كله غادي نلقاه في هذا ال PC. راه جبت جوج، جبت هذا وجبت واحد اخر، داك الاخر صندوق كبير هذاك. صافي، هذا خليه حتى الحلقة الجاية، ماشي مشكل. Muy sencillo, hermano, te explico. Básicamente lo que tienes que hacer es subir tus hombros, hacerlos hacia atrás, bajarlos, y ahí se siente como una especie de bloqueo. Ya de ahí, subes, bajas, وحل ليه العظم، شتي العظم فين طلع؟ se siente como شوف una فين especie طلع. de bloqueo. Ya de ahí, extiendes, para acá. Muy sencillo. يا ربي السلامة، كي غادي يرد داك العظم دابا بلاصتو؟ مال هذا؟ اش ما عندوش اليدين؟ No, I was so happy to see you. T-Rex. Be around you. Spino. هادي ربي اربع واقعي. شوف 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 اللقطة، شوف، حنا جالسين كنشوفوا في هاد Spino هذا. I was so happy to see شوف شوف. you. Or T-Rex و Spino وكلشي. hi. الحريقه، شوف الحريقه كي تترد، شوف، هيا غتبرا. شي الحريقه، شو هذا وزاتها على رجلها، شو كي ولات. ني الحريقه، كتعرفوا الحريقه؟ الحريقه عاديه. شوف، كتعرفوا الحريقه؟ راه مشكلة هذه. Bitch, when I'm up in the function, 30 bang on a chain, it's custom. Walk through and I'm looking like مال هذه؟ this dress so thick, I'm واو. healthy. Tripped on the Prada, chooses داش خا تكون كتسيقي به ياه يا اخي، كما عندو الرجيلات. شوف، هذا هو ولا الظروف هو هذا هو البعوض الذي تسبب في بالمرض الجديد. Короче, сейчас приближу. شد شي شنيوله، علاش شد شنيوله؟ Цифра 36 يا فيها رقم، ياه فيها رقم، شتيه؟ на мошке. На мошку, короче. تخيل صاحبي يكون هادشي بصح ولا ما تعرف يكون بصح. هو حنا ما قلنا والو، حنا ما درنا ما شفنا ما قلنا. عايزه دونات يا ربي. مالك؟ حبيبي، عايزه دونات دونات دونات. آه عرفت هادي. يا شباب، عايزه دونات. هادي اللي كدير اللايفات، كتبقى توريهم رجليها ويديها وداك الشيء، ياك؟ شوف انت اللي كيدونيتي لها كتوريه. اه يا حبيبي، مين هالمطنوخ اللي رح يبعث لي دونات بسرعه؟ مين؟ محمد. اه تبارك الله على محمد. شوفوا الاخوان، ما بقاش تحكموا على الناس، راه ممكن تكون ما عندهاش، فهمتي؟ ممكن تكون فقيرة ما عندهاش الفلوس ولقات هذه الطريقة باش تدخل الفلوس، فهمتوا؟ دابا هي قالت اللهم نجي ندير هذا الشيء وغير يشوفوني الناس، ولا ندير هذا الشيء ويقيسني شي واحد، اللهم ندير هذا الشيء بلا ما يقرب لي حتى شي واحد، فهمتي؟ هي بالنسبة لدارهم راه كتبان شريفه، ولكن في السوشيال ميديا ماشي مشكل واخا يعايروها، ولكن المهم ما قاسها حد، فهمتي؟ ممكن هكا، ممكن تلقى ما عندهاش الفلوس، ممكن هكا، يعني بنادم ما عرفتش الظروف ديالو كيفاش دايرين. هادشي اللي بغيت نقولوا عليها وحنا قلناها عليك مزيان. يلا شوفي دابا فين تحطي وجهك. وهذا راه live، يعني انت وافقتي على الشروط والاحكام ديال تيك توك، يعني اي حاجة كديرها في ال plateforme ديال تيك توك كتولي ديال تيك توك، ما تبقاش ديالك. ما غاديش تجي تقول لي حق علاش هزيتوا الفيديو، علاش الناس سكريناو ال live، علاش هذا داكشي. وافقتي عليه في الشروط ديال تيك توك، متفقين؟ يلا المهم، كان في هذا الفيديو، نتلاقى ثاني في فيديو اخر. تهلاو.